ايه طمنيني ان شاء الله ريحان ما عم تحوم حوالين امير. انتبهي منيح وخلي عينك عليها. جامري حبيبتي، تعي لعندي خلينا نشرب قهوة ومنحكي على رواق. هلأ وعدتها لأمي بدي أشوفها، بس خلص رح أجي هلأ بلاقي لها شي حجة. أمي شو عم تساوي؟ ما عاد بدي اسمعك عم تجيبي لي سيرة القصر بنوب، ما بتخطي خطوة واحدة لهنيك. أنا اللي عندي صرتي بتعرفي وما بدي ضل عم عيد. شو رأيك تحبسيني وتقفلي علي؟ هاي موبايلي وأخدتي. بعمل أكتر من هيك، كرمال مصلحتك ممكن أعمل أي شيء. فيني أنا قرر الأنسب، بقدر أعرف وين مصلحتي. لحد هاليوم وأنا عم عاملك كبنت ناضجة، تناقشت معك، سايرتك كتير وترجيتك وعصبت وصرخت، بس ما في أمل، ما تركتي قدامي أي حل تاني، ما في ولا أسلوب نفع معك لهون وبس. أمي أنتي عمية ومانك شايفة هاي المرة اللي اسمها جاهدة كيف عملتك اللعبة تبعها؟ عن جد أنا ما عم صدق، بدك تلاقي حجة لحتى ما تشوفيني وتروحي لعندها؟ روقي، لأنه خالة جاهدة ما إلها علاقة بالموضوع. مو هاد المهم، أنا بعرف أنتي على شو عم ترسمي. ما فيك تكملي بهالطريق جامري، شيليون من راسك، وعلاقتك بجاهدة بتقطعيها، بكفي. حاجة تضلي راكدة ورا أمير، تقبلي حقيقة إنه هو ما بيحبك. مو أنا اللي بركض ورا حدا ما بيحبني، أنا بس بدي شوية وقت لحتى خليه يقدر قيمتي ويعرفني أكتر. بعدين أنت من وين لوين عم تحكي؟ أنت شو بيعرفك بهي المشاعر إذا بحياتك أصلاً ما حبيتي؟ كل حياتك فانيتيها لشغلك ولتركيزك علي أنا وبس. ما تطلبي ولا تتوقع يكون مثلك، والأهم إنك ما تفكري توقفي بوشي أبداً. الحق معك، أنا ضحيت بسنين عمري كرمالك، واللي شايفته إني فشلت. إيه بعترف أنا أم فاشلة، خاف إذا متت اتركك بين إيدين هاي المرة اللي عم تلعب فيكي وتستغل مشاعرك، مشان الله أصحي من الكذبة. لكي جامري، أنا قلت اللي عندي، ممنوع تروحي لعندهم، وعلاقتك بجاهدة بتقطعيها. بالقصر رايحة على البيت، بدي أقضي شوية وقت مع أمي. يونجا بعد شوي بحكي معك. هاد اللي واقفة معه مين يا ترى؟ لازم أعرف هالحية شو عم تعمل.